كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، أي سوف تعلمون عاقبة تكاثركم إذا نزل بكم الموت وصرتم إلى المقابر. فيا عباد الله، أرأيتم أين تنتهي حفلة التكاثر والتفاخر بالدنيا؟ إنها تنتهي عند أول ليلة في القبر، وحينها يكتشف الإنسان أنه ضيع حياته الحقيقية الأبدية مقابل حطام مؤقت زائل. قال عز وجل: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. ثم يقول عز وجل: كلا لو تعلمون علم اليقين، أي لو تعلمون علما يقينا ما أنتم صائرون إليه لما شغلكم التكاثر عن طاعة الله. فالعلم بزوال الدنيا من أشد البواعث على العمل للآخرة، ولو علم الناس حق العلم لما ألهاهم التكاثر بالدنيا الفانية عن طلب الآخرة الباقية. قال صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.